إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا هنا لي نومبر كومبلكس. إذا شفنا اللي ما شافش لي فيديو بعدا، اللي ما شافش لي فيديو اللي فاتوا يمشي يشوفهم باش يقدر يستمر معنا في هاد لي فيديو، في هاد لا فيديو لي فيديو بروشان. إذا هضرنا على لي تخوا فورم ديال نومبر كومبلكس، لا فورم الجبريك، لا فورم تريغونوميتريك و لا نوتاسيون لا فورم اكسبونونسيال. إذا هادشي كله شفناه في لي فيديو اللي فاتوا. شفنا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال ان نومبر كومبلكس. إذا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال نومبر كومبلكس إذا شنو هي باش نصاوبوها بعدا؟ لا كانت عندي واحد، الا كان عندي واحد نومبر كومبلكس زائد اكس بلس اي y باش نلقى لا نوتاسيون اكسبونونسيال يعني ولا لا فورم اكسبونونسيال. اذا شنو كنمشيو كنديرو؟ اول حاجه نمشي نقول على لو موديول. ثاني حاجه نسميه مثلا ار، le module de Z. On note souvent le module de Z R. اذا نمشي نقلب كذلك نقلب على l'argument de Z. l'argument de Z اللي كنحطوه مثلا في l'argument c'est un angle يعني زاويه. اذا l'argument de Z c'est θ. إذا باش نلقى لا نوتاسيون اكسبونونسيال اوبليغاتوار نلقى الموديول ونلقى لارغومون. من هادو بجوج كنستنتج لا نوتاسيون اكسبونونسيال دو زد. زد ايغال ا كوا؟ زد ايغال ا لو موديول ار اكسبونونسيال اي تيتا ديال لا فورم ديال لا نوتاسيون اكسبونونسيال. إذا ديال لو نومبر كومبلكس زد. إذا زد ايغال le module يكون عندنا فا اكسبونونسيال اي تيتا. شنو تيتا؟ تيتا سي لارغومون. اوكي مثلا اكزومبل، الا كان عندي واحد لو نومبر كومبلكس زد، عندي الموديول ديالو يساوي 2، لارغومون ديالو هذا هو الموديول، لارغومون تيتا يساوي بي سور 3. إذا شنو هو Z؟ La notation exponentielle. Le module C2 fois exponentielle I pi sur 3. Voilà, c'est la notation exponentielle. Ok. إذا هادشي شفنا في لا فيديو اللي فاتت. إذا très important تشوف لا فيديو اللي فاتت. كيفاش أنك دير لا نوتاسيون exponentielle ديال نومبر كومبلكس. فوالا. إذا كان هذا غير تذكير تري فيت داكشي اللي شفنا المرة اللي فاتت. إذا هاد المرة نمشيو نشوفو كيلكو زوبيراسيون، كيلكو رولاسيون في هاد لي نوتاسيون اكسبونونسيال. إذا كان عندي واحد نومبر كومبلكس نسميه زد 1. Z1 اللي عنده لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديالو مثلا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديالو R1 اكسبونونسيال اي تيتا 1 و Z2 تا هو لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديالو R2 اكسبونونسيال اي تيتا 2. ممكن انك تستنتج شنو؟ لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال Z1 فوا Z2. Z1 فوا Z2. شنو كنديروا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال جداء عددين عقديين زد 1 فوا زد 2؟ كناخذوا لو موديول فوا لو موديول R1 فوا R2 لو موديول فوا لو موديول R1 فوا R2 اكسبونونسيال اي شنو هو لارغومون ديال زد 1 فوا زد 2 هو المجموع ديال لي زارغومون يعني تيتا 1 زيد عليها تيتا 2 اي تيتا 1 بلس تيتا 2. إلا بغينا نديرو لا ديمونستراسيون راه باين بحال كنديرو القوة هنا زد 1 فوا زد 2. بالنسبة لزد 1 شنو هي لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديالتو؟ هي R1 اكسبونونسيال اي تيتا 1 فوا زد 2. زد 2 هي R2 فوا اكسبونونسيال اي تيتا 2. الضرب تبادلي. إذا R1 فوا R2 R1 فوا R2. وهنا عندي الأس، القاعدة ديال الأس اكسبونونسيال نفس الحاجة، 2 أس 5 مضروبة ب 2 أس 3 هي 2 أس 5 زائد 3. هادشي اللي كنديرو يعني كنطبقو القاعدة ديال الأس. إذا اكسبونونسيال هادي مجمعة مع هادي. إذا إي تيتا 1 زائد إي
ثيتا 2 إذا إيكال إذا R1 R2 إكسبونسيال نقدر نعمل هنا الإي إذا إي على القوس ثيتا 1 زائد ثيتا 2 نديرو R1 R2 R1 R2 إكسبونسيال إي مجموع ثيتا 1 زائد ثيتا 2 نطبق عليها القاعدة ديال الأس ديال لا بويسونس إذا هذه زاد 1 فوا زاد 2 إذا إلا كان عندك زاد 1 فوا زاد 2 جداد عددين عقديين يكفي أنك تمشي تصاوب زاد 1 بوحدو وتصاوب زاد 2 بوحدو تلقى ليها الموديول لارغيومون وتستنتج هو الموديول فوا الموديول إكسبونسيال إي لارغيومون زائد لارغيومون إذا باش نستغلوهم في التمارين كذلك زاد 1 سور زاد 2 ثاني ممكن دير لا ديمونستراسيون إلا كان عندك الكسر ديال عددين عقديين شنو كنديرو كناخدو R1 الموديول ديال هاد الفوقاني مقسم على الموديول ديال التحتاني اكسبونونسيال مكتوبه فوق اكسبونونسيال اي لارغيومون ديال الفوقاني ناقص لارغيومون ديال التحتاني يعني لارغيومون ديال الفوقاني هو ثيتا 1 ناقص لارغيومون ديال التحتاني اللي هو ثيتا 2 اوكي اذا هادو دو غولاسيون خاصنا نعقلو عليهم كذلك المقلوب نديرو مقلوب مثلا انا عندي زاد 1 هي R1 اكسبونسيال اي ثيتا 1 يعني زاد 1 عنده الموديول R1 وعنده لارغيومون ثيتا 1 دابا بغيت المقلوب 1 سور زاد 1 مقلوب عدد عقدي نفس الشيء شنو غادي نمشيو نديرو بالنسبه للموديول هو 1 على R1 اكسبونسيال اي شنو هو الموديول شنو هو لارغيومون ديال 1 سور زاد 1 سور زاد 1 هو ناقص الا كانت زاد 1 عندها ثيتا 1 كارغيومون 1 على زاد 1 شنو هو لارغيومون ديالو هو ناقص ثيتا 1 هو ناقص كنزيدو الناقص الا كانت واحد عدد عقدي زاد عنده كارغيومون عنده بي على 3 1 على زاد العدد العقدي 1 على زاد شنو هو لارغيومون ديالو هو ناقص بي على 3 اذا الا كانت زاد 1 عندها ثيتا 1 كارغيومون 1 على زاد 1 كارغيومون ديالو هو ناقص ثيتا 1 اذا تكون هنا اي ناقص ثيتا 1 يعني ممكن نخرج هنا واحد الناقص ندير الناقص هنا ندير ثيتا 1 يعني 1 على زاد 1 هي 1 على R1 1 على R1 هو الموديول ديال من هذا 1 على R1 هو الموديول ديال 1 على زاد 1 مضروب في اكسبونسيال موان اي ثيتا 1 موان اي ثيتا 1 اوكي هادشي منين جاني منين جاتني الا كانت زاد 1 عندها كوموديول R1 ثيتا 1 1 على زائد 2 زائد 1 شنو هو الموديول ديالها هو 1 على شنو هو لارغيومون ديال 1 على زائد 1 هو ناقص ثيتا 1 اذا هذه شنو غادي تكون لا نوطاسيون اكسبونسيال ديالها هي R1 اكسبونسيال اي ثيتا 1 وهذا شنو غادي يكون عنده لا نوطاسيون اكسبونسيال ديالو هي 1 على R1 هو الموديول اكسبونسيال اي في لارغيومون يعني ناقص اي ثيتا 1 اذا متفقين اذا هادو دي نوطاسيون دي ريغل ممكن نعقلو عليهم ممكن نحفظوهم لا ديمونستراسيون ديالهم راها ساهله حنا ما عندنا غرض لا ديمونستراسيون حنا خاصنا نعقلو عليهم اذا فوالا بقات ليا شنو اذا شفنا زاد 1 فوا زاد 2 شفنا زاد 1 سور زاد 2 شفنا المقلوب كذلك لا نوطاسيون اكسبونونسيال اوكي اذا بقات لنا نشوفوا مثلا ناقص نمسحوا هنا شي شويه اذا نمسح هنا نمسحوا شي شويه ديما خذوا دي نوت احسن حاجه كتاخذ دي نوت لو ريزومي ديال لو كور اذا هنا بقات لنا اذا كانت عندي واحد زاد
مثلا عنده كوم نوتاسيون اكسبونونسيال عنده ار اكسبونونسيال اي تيتا كمثال زاد عنده ار اكسبونونسيال تيتا يعني زاد شنو هو الموديول ديالو هو ار وشنو هو لارغيومون ديالو هو تيتا الا بغينا ناقص زاد ناقص زاد يعني العكس لوبوزي ديال زاد ناقص زاد يعني هي ناقص ديال هادشي نشوف هنا بشويه هي ناقص ار اكسبونونسيال اي تيتا اذا ناقص زاد كتساوي ناقص شكون هو هاد زاد هو ار اكسبونونسيال اي تيتا باش نحيدو هاد الناقص من هنا باش نديرو لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديال هاد ناقص زاد حيت لا نوطاسيون اكسبونونسيال شنو كتقول لك لا نوطاسيون اكسبونونسيال كتقول لك عدد موجب اللي هو الموديول اكسبونونسيال اي لارغيومون اي هذاك لارغيومون هذاك كيكون مضروب اي هو لارغيومون صافي هذه القاعده خاص يكون العدد موجب العدد موجب خاص يكون مضروب في اكسبونونسيال دابا عندي هنا ناقص ار ماشي عدد موجب باش نحيدو هذا الناقص ار موجب مع الناقص تولي عدد سالب حنا خاصنا هاد البلاصه تكون فيها عدد موجب كيفاش نتخلص من هذا الناقص هذا باش نحيد هذا الناقص ما كتبقاش عندي تيتا هنا كتولي عندي بي زائد تيتا باش نحيد هذا الناقص يعني تساوي ار اكسبونونسيال اي ولكن ماشي تيتا شوف باش نحيد الناقص غتولي عندي بي زائد تيتا très important de la relation très important alors باش نحيد واحد الناقص من هنا شنو كنمشي كندير هاد الزاويه اللي كتكون مضروبه في اي كتولي هاد الزاويه زائد بي نزيد عليها بي صافي اذا اميموريزي اذا نمشيو نشوفوا المرافق الا كانت زاد عنده ار اكسبونسيال اي تيتا زاد بار حتى هو غادي تكون عنده نفس الموديول ار اكسبونسيال غير هنا بلاصه تيتا تولي عندي موان تيتا صافي متفقين عارفين المعنى اذا بالنسبه لزد بار نفس الموديول نفس لا نوطاسيون اكسبونسيال ياك ولكن ماشي اي تيتا غتكون عندي موان اي تيتا كتزاد واحد الموان اوكي حتى هي كاينه لا ديمونستراسيون ديالها تري كلير اوكي ديجا حنا شفنا بان زاد بان شنو زاد اذا كانت عندنا ار تيتا ار كوم موديول تيتا كوم ارغيومون زاد بار كيكون متماثل مثلا هنايا زاد كمثال اي مثال اذا كانت عندي هذه زاد لا ندير كاع حتى البلاصه اذا كانت عندي هاد زاد اذا كانت عندي هذه زاد ها هو ار ديالها هو هذا الطول هو ما بين او حتى لهاد النقطه بالنسبه للتيتا هي هادي ها لارغيومون ديالها زاد باغ راه متماثل معاها زاد باغ هي هادي شحال هي الموديول ديالها زاد باغ الموديول ديالها هو المسافه قد المسافه اذا ممكن تقول زاد باغ لو موديول ديالها راه هو نفس المسافه حتى هو ار ولكن الزاويه ديال الزاويه كي دايره هاد الزاويه قد هذه حتى هي متعاكسه معها اذا لارغيومون ديالها هو موان تيتا اذا كانت زاد عندها ار تيتا اذا هي ار اكسبونسيال تيتا وبالنسبه لزد باغ هي ار نيكس اكسبونسيال ولكن عنده موان تيتا اذا موان اي تيتا اي مضروبه في موان تيتا اللي هي موان اي تيتا اذا فوالا شفنا غير من الديسان ديجا حنا شفنا الامور في الفيديو اللي فاتوا ديما باش تلقاو الامور تلقى لا نوطاسيون اكسبونسيال ديال واحد العدد عقدي ديما خاصك لو موديول تقلب لي على الموديول ديالو تقلب لي على لارغيومون ديالو اوكي اذا كانت عندي زاد عندها ار اكسبونسيال تيتا عرف بان المرافق ديالها زاد باغ بلا ما نبقاوش عاوتاني نتعدل راه هو نيت ار اكسبونسيال ولكن ناقص اي تيتا العكس ناقص اي تيتا إذا دو ريلاسيون ا ميموريزي نعقلو هذا هو اللي كاين خاصك تعقل هاد لي ريلاسيون كيستعملوني في الكالكول ديال النوطاسيون اكسبونسيال اوكي اذا نحاولوا نشوفوا باش نميموريزيو شي شويه هاد لي ريلاسيون
نحاولوا نشوفوا هذا ليكزارسيس ديالنا هنا. اذا اول سؤال دوني لا نوتاسيون اكسبونسيال، عطاني لا فورم اكسبونسيال ديال لي نومبر كومبلكس. اذا انا كتعني زاد ايغال 1 بلس اي موان 1 بلس اي راسين 3. اذا هاد الاعداد العقد كيتكتب على شكل جداء جوج ديال الاعداد العقديه. اول عدد العقدي هو 1 بلس اي، ثاني عدد العقدي هو ناقص 1 زائد اي راسين 3، يعني الضرب ديالهم بجوج. اذا نمشيو نشوفوا هذا بوحدو، نمشيو نديرو شوف هذا بوحديتو، وعاد نستنتج الضرب ديالهم بهذه القاعده اللي كنت كتبت هنا. اذا بالنسبه ل 1 بلس اي نحطوها هي زائد 1، زائد 1 هي 1 بلس اي. مثلا حطيت زائد 1 هو 1 بلس اي، اذا خاصني لو موديول خاصني لارغيومون. اذا لو موديول R1، اذا هو الموديول ديال زائد 1 égal racine, la partie réelle c'est 1 à la puissance 2, plus la partie imaginaire c'est 1 à la puissance 2. Donc 1 c'est 1, c'est 2, alors racine de 2. L'argument, fait pas 1. Il y a l'argument de Z1. شحال كتساوي؟ شنو نقلبوا عليها؟ كيفاش كنقلبوا عليها؟ كنمشيو نحسبوا السينوس ديال تيتا 1. شحال كتقايس؟ Sinus de θ1 il y a y sur R1. Je n'ai y, il y a la partie imaginaire. La partie imaginaire, c'est 1. 1 sur R1. R1, il y a racine 2. Donc, on va faire, il y a racine 2 sur 2. Quel est le cosinus de θ1? Il y a x à la R1. Je connais x. X, voilà la partie réelle. La partie réelle, c'est 1. La partie imaginaire, R1, c'est racine 2. Donc, on va faire racine 2 sur 2. إذا عندي شكون هي الزاوية السينوس ديالها؟ شكون هي تيتا 1 الزاوية؟ السينوس ديالها كيساوي راسين 2 sur 2 والكوسينوس ديالها كيساوي راسين 2 sur 2. هي بي sur 4. إذا تيتا 1 كتقايس بي sur 4 موديلو 2. إذا واش لقيت لو موديول R1 racine 2 ولقيت l'argument تيتا 1؟ وي لقيتو. إذا واش ممكن نلقى لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال زد 1؟ وي ممكن. إذا ندوب Z1 égale le module, la notation exponentielle, le module racine 2 exponentielle I مضروبة في l'argument pi على 4. إذا I pi على 4. راح نعطينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال الأولاني. نمشيو نشوفو لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال الثاني بنفس الطريقة. Z2 نحطوه هي ناقص 1 زائد I راسين 3 مثلا. إذا R2 هي الموديول ديال Z2. القاعدة هي راسين ناقص 1 بلس 2 لا بارتي réelle à la puissance 2 plus la partie imaginaire à la puissance 2. سي راسين هي 1 زائد 3 هي راسين de 4 est égal à 2. هذا هو الموديول. دابا نمشيو نشوفو تيتا 2 l'argument ديال زد 2. إذا السينوس خاصنا نمشيو نحسبو السينوس ديال تيتا 2 هي y sur R2. Y هي la partie imaginaire, c'est racine 3 sur 2 cosinus ديال تيتا 2 هي x على R2. إلا ما كنتش حافظ هاد القواعد واش ممكن نجاوب؟ خاصك تحفظهم تميتريزيهم في التمارين. إذا x est la partie réelle, c'est moins 1. Donc c'est moins 1 sur R2 اللي حسبنا هي 2. إذا شكون هي تيتا 2؟ شحال كتقايس؟ شكون هي الزاوية اللي عندها السينوس كيساوي راسين 3 sur 2 والكوسينوس كيساوي 1 على 2 بلا ما نشوف الناقص، خلي الناقص. إذا السينوس راسين 3 sur 2 والكوسينوس هي 1 على 2. كنظن هي بي على 3. نعطيو على بي على 3 وي. إذا دابا عندنا السينوس بوزيتيف والكوسينوس نيجاتيف. إذا كناخدو بي ناقص بي على 3. بي ناقص ديال القاعدة. إذا بي ناقص بي على 3 موديلو 2. إذا نوحدو المقام بي ناقص بي على 3 هي 2 بي على 3 موديلو 2 بي. اللي ما عرفش القاعده ديال بي ناقص ولا بي زائد ما عرفهاش يمشي يشوف لي فيديو اللي قبل. اوكي خاصك تشوف لي فيديو من الاول باش عاد تفهم وتقدر تمشي معنا.
اوكي اذا هنا ممكن نكتب دابا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال زد 2 الوغ زد 2 زد 2 هي ار 2 ار 2 هي شحال هي 2 اكسبونونسيال بي مضروبه في 2 بي على 3 فوالا اذا حنا لقينا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال هذا ولقينا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال هذا واش ممكن دابا نلقاو لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال الضرب ديال الجداء زاد هو الجداء ديال هادوك جوج هذا مضروب في هذا اوكي اذا شنو هي القاعده اللي غادي نديرو شنو هي القاعده اللي غادي نديرو هي زاد 1 مضروبه في زاد 2 شنو كتساوي الموديول مضروبه في الموديول هذه هي القاعده الموديول f1 مضروبه في الموديول f2 اكسبونونسيال بي l'argument زائد l'argument باش تعقلوا معايا ثيتا 1 زائد ثيتا 2 اذا هذه هي القاعده دابا ممكن نستنتج باغ سكويت زاد هذاك زاد اللي كنقلب عليه زاد شنو كيساوي الموديول مضروبه في الموديول الموديول شحال راسين 2 مضروبه في الموديول في 2 اذا 2 راسين 2 exponentielle i l'argument زائد l'argument ثيتا 1 هي بي على 4 زائد l'argument اللي هو جوج بي على 3 اذا ايكال 2 راسين 2 اكسبونونسيال i ونجمع هذاك الشيء ندير توحيد المقام واحد هو 4 في 3 اللي هي 12 هنا بي ضربة 3 إذا هي 3 بي 3 ضربة 4 جوج في 4 هي 8 بي إذا اللي كتساوي فينالمون 2 راسين 2 اكسبونونسيال بي 11 بي على 12 إذا حنا لقينا لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديال زاد كيفاش درنا لها؟ مشينا بجزء مشينا صوبنا هذا وعاد درنا الضرب القاعده ديال الضرب هي اللي طبقناها تما اذا جيسبر يكون هادشي مفهوم اذا هذا كان ليكزومبل الاولاني اذا فيه القاعده ديال الضرب اذا حنا شي درنا ديما حرك السيلو بالتحركه ديال السيلو كنولي هادشي كيمشي عندي في الدم كنولي كنفهم كيفاش نلقى لو موديول كنفهم بزاف الاشياء كيفاش نلقى لارغيومون ديال ان نوم كومبلكس شحال من مهاره استعملنا فهمتي وعاد طبقنا القاعده يعني ملي كنحرك السيلو والقواعد كلها كنديرها في خطره واحده كلها في دقه واحده الوغ سا مارش ندوزو ليكزومبل 2 donc z2 égale racine 3 moins i sur 1 plus i racine 3 كذلك كنمشيو للتجزؤ هذا كيتكتب على شكل كسر عدد عقدي مقسوم على عدد عقدي اذا ناخذ الفوقاني هو زد 1 اذا زد 1 égale racine 3 moins i اذا نمشيو نحسبوا الموديول نسميه f1 c'est le module de z1 qui est égal à racine 3 au carré plus la partie imaginaire c'est moins 1 plus moins 1 au carré. Alors c'est 3 racine 2 3 plus 1 qui est racine de 4 qui est égal à 2. Donc sinus de θ1 باش نلقى l'argument خاصني sinus cosinus. Donc sinus θ1 c'est y sur r1 y هي ناقص 1 la partie imaginaire sur r1 qui est égal à 2 cosinus de θ1 égale à quoi x sur r1 x il y a la partie réelle c'est racine 3 sur 2 إذا ممكن دابا نلقى θ1 إذا شكون هي الزاوية اللي عندنا السينوس كيساوي 1 على 2 cosinus كيساوي racine 3 sur 2 إذا هي بي على 6 نعقلوا على بي على 6 sinus négatif cosinus positif إذا غادي ناخذوا ناقص بي على 6 إذا ناقص بي على 6 الوغ دابا من هادو بجوج من هادو انا ندير هكا من هذا عندي لو موديول عندي لارغيومون إذا ممكن نلقى زاد 1
شنو كتساوي لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديالو سي لو موديول ديالو دو اكسبونونسيال اي مضروبه في ناقص بي على 6 يعني ناقص اي ناقص بي على 6 يعني ناقص اي بي على 6 احنا لقينا لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديال زد 1 نفس الشيء باش نصاوبو زد 2 زد 2 هو الدينوميناتور ولكن في المقام 1 بلس اي راسين 3 اذا خاصني لو موديول R2 c'est le module de Z2 qui est égal à racine 1 à la puissance 2, la partie réelle, plus la partie imaginaire racine 3 à la puissance 2, qui est égal à racine de 1 plus 3. Kédalik, c'est racine de 4, c'est 2. Sinus de θ 2, c'est Y sur R2. Y est la partie imaginaire, c'est racine 3. Racine 3 sur 2. 2, c'est R2. Cosinus de θ 2. C'est x sur R2. X, il y a la partie réelle, c'est 1. 1 sur 2. إذا من هادو بجوج ممكن نستنتج θ 2 شحال كتقيس. هادي السينوس كتساوي راسين 3 sur 2. كوسينوس كتساوي 1 sur 2. إذا كنظن هي بي على 3. بي على 3. إذا θ 2 c'est pi sur 3 modulo 2 pi. إذا أنا لقيت الموديول لقيت لارغيومون، إذا ممكن نستنتج لا نوطاسيون ديال زد 2 لا نوطاسيون اكسبونونسيال سي لو موديول سي 2 اكسبونونسيال اي مضروبه في لارغيومون هي بي على 3 إذا اي بي على 3 تري بيان. إذا حنا لقينا الفوقاني ولقينا التحتاني لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديالو. إذا نحاولوا نطبقوا القاعده ديال زد 1 sur زد 2 زد 1 sur زد 2 شنو هي لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديالو R1 على R2 اكسبونونسيال اي لارغيومون ديال هذا θ 1 ناقص لارغيومون ديال هذا θ 2. اوكي فوالا هاد القاعده هذه. الوغ كوا شنو نديرو هنا باغ سويت زد ايكال شنو قلنا R1 على R2 يعني جوج فوقاني مقسوم على جوج تحتاني اكسبونونسيال اي θ 1 هي ناقص بي على 6 ناقص ديال القاعده راه هو ناقص θ 2 هي شحال؟ θ 2 هي بي على 3 فوالا طبق القاعده كما هي. إذا نحسب هادشي اللي كاين اونتر بارونتيز 2 على 2 هي 1 إذا 1 اكسبونونسيال اي ناقص هذا المقام الموحد هو شحال؟ هو 6 ناقص اي ناقص 3 مضروبه بجوج إذا حتى بي مضروبه بجوج إذا ناقص جوج بي. 1 مضروبه بشي حاجه هي نفسها إذا تبقى لنا اكسبونونسيال اي ناقص بي ناقص جوج بي ناقص 3 بي على 6. نختزل 3 مع 6 إذا اكسبونونسيال اي 3 مقسوم على 6 يعني 3 مقسوم على 3 مشات 6 مقسوم على 3 إذا غتبقى لنا ناقص بي على جوج. فوالا سي لا نوطاسيون اكسبونونسيال. إذا زد عنده كوم موديول عنده هي واحد العدد اللي كاين هنا هو واحد بحال واخا ما كتبوش حيت واحد في شي حاجه هي نفسها. إذا الموديول هو واحد والارغيومون هو ناقص بي على جوج. الارغيومون هو الحاجه اللي مضروبه في اي هي ناقص بي على جوج. اوكي إذا كتلاحظوا النظام خدم الفوقاني خدم التحتاني حيت ما يقولكش باش تخدموا كله في دقه واحده. كله في دقه واحده ما يمكنش. ممكن هي فيها تمام وصعيب دي فوا صعيب تلقى لارغيومون صعيب تلقى لارغيومون. الموديول ممكن باش تخدموا كله في دقه واحده لا. احسن حاجه هو تخدم الفوقاني وتخدم التحتاني وتطبق عليه القاعده لا ريغل دي سي اون ريغل. Ok. Et voilà, c'était l'exemple 1, l'exemple 2 à refaire. La vidéo prochaine, on exemple 3, exemple 4, je vais vous la vidéo.